بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. سلام على الجميع. في التالي هذا إن شاء الله في هذا الفيديو إن شاء الله راح نديرو لا سويت نتاع الحل تاع التالي رقم 4. كنا عملنا الجزء الأول، هذا إن شاء الله حيكون الجزء الثاني. إذا كنا توقفنا في السؤال 10 في الجزء الأول. الآن راح ننطلقوا ابتداء من السؤال رقم 11 من لا كيستيون نيميرو 11. La question numéro 11 dit donner l'analogie entre la machine à courant continu à excitation séparée et la machine à courant continu à commande vectorielle. طبعا يا جماعه احنا قلنا الفكره انه تاع لا كوموند فيكتوريال جات من لا ماشين كورون كونتيني اكستنسيون سيباري، وين نلاحظوا انه كما راكم تشوفوا لما نشوفوا الشيما تاع لا ماشين كورون كونتيني تلاحظوا بلي ان لاندوي لانديكتور سون سيباري، كورون ديكستاسيون وحده والكورون لاندوي وحده. لما لو نفيكسيو لو كورون ديكسيتاسيون طبعا الفلي يكون كونستون. ليكسبريسيون تاع الكوبل كيما تعرفوها كامل هي سي او على كا في او اي ا. اذا اعتبرنا لا ماشين اوسي لينيير نقدر نكتبها كيما شفنا في الكور كا بريم اكسيتاسيون اي ا. وبالتالي تلاحظوا لو نفيكسي لو كورون ديكسيتاسيون راح يكون الفلي كونستون، وبالتالي الكوب تاعنا يولي ديبوندي فقط على الكورون دو لاندوي. وهنا نقولوا بلي اننا انه الكوب والفلي سون ديكوبلي. واش معنى ديكوبلي؟ يعني ما يتعلقوش بعضهم، داكور. الفلي كونستون والكوبل ريبوندي جيست سويفون اي، وهذا يعطيه كما هنا ان ريبونس رابيد. طبعا لو راح نشوفوا الانالوجي، طبعا لا كوموند فيكتوريال قلنا انها تكري ايضا ان ديكوبلاج يشبه ان ديكوبلاج في لا ماشين سينكرون، يشبه الديكوبلاج اللي هو ناتورال في لا ماشين كورون كونتيني اكستنسيون سيباري. اذا لو راح ايضا نشوفوا الاكسبريسيون تاع الكوبل دونك الكترومagnétique في لا ماشين دونك اسينكرون. طبعا لما نديروا الديكوبلاج لما نوريونتيو لو فلي سويفون لاكس دي تولي ليكسبريسيون تاع الكوبل الكترومagnétique تولي لينيال، تشبه ليكسبريسيون تاع الكوبل تاع لا ماشين كورون كونتينيو. نقدر نكتبها سي كيما تلاحظوا مثلا اذا مثلا درنا كمثال هنا هزينا لوريونتاسيون تاع الفلي اوتوريك نقدر نكتبها سي او على كا في ار اي كي اس. وكذا كانت ايضا نقدر نكتبها ايضا كا بريم اي دي اس اي كي اس. وبالتالي تلاحظوا هنا لما نديروا الانالوجي لاحظوا ان اي دي اس يمثل لو كورون ديكسيتاسيون، بالتالي سي ليكيفالون تاع لو كورون ديكسيتاسيون في لا ماشين كورون كونتيني، بينما الاي كي اس هو ليماج تاع لو كوبل، بالتالي هو ليماج تاع لو كورون اي ا دو لاندوي تاع لا ماشين كورون كونتيني. اذا لا كوموند فيكتوريال كما قلنا اسير ان ديكوباج اونتر لو كوبل و لو فلو، وبالتالي et par conséquence ايضا c'est un découplage entre الاي دي اس والاي كي اس، والاي دي اس كونستون وكانه كورون ديكسيتاسيون، بينما الكوبل ريبوندي سيفون لو اي كي اس. اذا تلاحظوا اذا هذه تقريبا الانالوجي الموجوده بين لا ماشين كورون كونتيني اكستنسيون سيباري ولا لا ماشين اسينكرون كوموند فيكتوريال. السؤال رقم 12 يقول quelle est la différence entre la commande quelle est la différence entre la commande quelle est la différence entre la commande scalaire et vectorielle. طبعا la commande scalaire قلنا هي c'est une commande basée sur le modèle en régime permanent، بالتالي elle est valable en régime permanent. هذا من جهه. من جهه اخرى انه في la commande scalaire نكونتروليو فقط لومبليتود يا جماعه، نكونتروليو فقط لومبليتود تاع الفلي. احنا قلنا في اس سي اوميغا سي هي تقريبا لو فلي، بس ما نكونتروليو جوست لومبليتود. اذا on contrôle l'amplitude seulement في la commande scalaire، وقلنا elle est valable en régime permanent. Par contre, la commande on contrôle l'amplitude, d'accord, ou la phase. À chaque fois, donc θ, donc la position du flux. باش نعاودوا نوريونتيو le repère, d'accord. إذا la commande scalaire on contrôle juste l'amplitude du flux et la commande elle est valable en régime permanent seulement. Par contre, la commande vectorielle on contrôle l'amplitude et la phase du flux, contrôle l'amplitude et θ. chaque fois نحسبوا θ باش نعاودوا نوريونتيو لو ريبير باش نخليو لو فلي، باش نخليو الفيكتور فلي. حنا قلنا اون كونترول لو فلي باش يبقى امبليتيود تاعو كونستون، ومن جهه اخرى يبقى اورينتي سويون لاكس دي. وبالتالي رانا كونتروليو لومبليتيود من جهه اي لا فاز من جهه اخرى. طبعا لي بازي سور لو موديل اوريجين ترانزيتوار، بالتالي لا كوموند فيكتوريال على عكس لا كوموند سكال الي فالابل اوريجين بيرمانون اي ترانزيتوار. طري بيان. السؤال رقم 13 يقول donner quelques applications de la commande vectorielle. Moi, je fais un cours qui a plusieurs applications. Parmi les applications, on trouve la robotique, la traction électrique, où il y a régulation de couple lisse, il y a un couple de démarrage important, il y a un couple de rappel important, il y a في بعض les machines outils
إذا كاين plusieurs applications, de quelques applications. La question numéro 14 تقول donner les différentes orientations du flux. طبعا احنا كنا شفنا معاه في الكور قلنا انه كاين 3 اورينتاسيون بوسيبل في لا ماشين سينكرون. طبعا عندنا سوا لوريونتيو الفلي تاع ستاتور نسميوها لوريونتاسيون دو فلي ستاتوريك. اذا الفلي ستاتوريك راح يكون اورينتي مع لاكس دي تقريبا في دي اس ايغال في كيس ايغال 0 اي سوا لوريونتاسيون دو فلي روتوريك معناها دونك في دي ايغال في ار في كي ايغال 0 سوا نوريونتيو لو فلي تاع لونتروفير. طبعا فيكتور فلي اونتروفير يكون اورينتي مع لاكس دي معناها في دي جي ايغال في جي اي في كي جي ايغال 0. اذا عندنا 3 orientations possibles. Orientation du flux statorique, orientation du flux rotorique, orientation du flux d'entrefer. الجزء الثاني من السؤال يقول donc le choix des repères des champs tournants. علاه نخيروا le repère des champs tournants في la commande فيكتوريال. طبعا تكلمنا عليه ايضا في الكور، تكلمنا عليه حتى في السمستر اللي فات لما تكلمنا على لي repères utilisé في لا موديليزاسيون. انه قلنا انه لو ريبير اللي يشونتو على نخيرو في لا كوموند فيكتوريال لان لي غروندير ا ريغيلي باغ اكزومبل في دي اس في كي اس سي دي اس سي كي اس. هاد لي غروندير اللي راح حابين نريغيليهم او لي غروندير ا ريغيلي اون ريجيم بيرمانون بيان سور سون دي زيشلون او كونستانت راهم كونستانت داكور. ولما تكون لي غروندير تاعك اللي راح تريغيليهم سون دي زيشلون او دي كونستانت هذا يفاسيليت لا ريغيلاسيون داكور. باش تتبع دونك ان ايشلون ولا ريفيرونس كونستانت اسهل من انك تتبع مثلا ان ريفيرونس يجبدها. اذا فهمنا اذا لي غروندير ريغيلي اوريجي بيرمانون سون دي ايشلون سون كونستانت داكور. وهذا يفاسيليت كيما قلنا سو كي فاسيليت لا ريغيلاسيون. تري بيان. طبعا تكلمنا على النقطه هذه بليزيور فوا. السؤال رقم 15 يقول du point de vue régulation du flux يعني من ناحيه لا ريغيلاسيون دو فلي on a اذكر لي دو تيب دو كوموند فيكتوريال. اذا من ناحيه لا ريغيلاسيون دو فلي عندنا نوعين من لا كوموند فيكتوريال. عندنا لا كوموند فيكتوريال كما قلنا انديريكت وين لو فلي ني با ريغولي داكور. لو فلي ني با ريغولي il est imposé en boucle verte داكور كما شفنا في ميم في تي بي اللي عملناه داكور. وعندنا لا كوموند فيكتوريال ديريكت اللي الفلي دونك الفلي اللي ميزوري دونك الفلي اللي ريغولي وبالتالي اون بوكل فيرمي وبالتالي لازمنا نميزيري او كليسور. اذا في لا كوموند فيكتور انديريكت الفلي ني با ريغولي بالتالي ما محتاجش نميزيريه ني نستيميه طبعا. وفي لا كوموند فيكتور ديريكت الفلي اللي ريغولي اون بوكل فيرمي بالتالي لازمنا نجيبوا لو فلي سواء عن طريق ليستيماسيون سواء عن طريق دونك الميزور. اذا عندنا دو تيب دو كوموند دو بوين دو في ريغولاسيون دو فلي. commande vectorielle indirecte, le flux n'est pas régulé, il est imposé en boucle verte. Et la commande vectorielle directe, le flux il est régulé, donc il est régulé en boucle fermée. Donc il faut le ramener soit par estimation, soit par mesure. La question numéro 16, du point de vue alimentation, donner les deux configurations de la commande vectorielle. D'abord, je vais faire donc le modèle en courant. Et donc, du point de vue alimentation, c'est-à-dire choix du point de vue alimentation. Yani, soit on alimente la machine en tension, soit on alimente en courant. D'accord. On a deux types de commandes. إذا كان la machine alimentée en courant, on dit une commande vectorielle en courant. Ou إذا كانت la machine alimentée en tension, on dit une commande vectorielle en tension. On a deux types de commandes vectorielles, bien sûr, du point de vue alimentation. Commande vectorielle en courant, la machine alimentée en courant. Commande vectorielle en tension, la machine alimentée en tension. طبعا هذا كل ما يخص تدي رقم 4 ونتلاقاو ان شاء الله في تدي رقم 5 باذن الله. السلام عليكم.